السلام عليكم. النهارده هنتكلم عن موضوعين مهمين جدا النهارده، السترايدر والريسبيراتوري فيليور. ماشي. طيب، سترايدر ده هو ايه؟ يعني سترايدر واحد بيتنفس هو وبياخد النفس في صوت للنفس بتاعه. الصوت ده سميناه هارش انسبيراتوري ويزنج، اللي هو تلاقي صوته مسرسع هو وبياخد الانسبيراتوري، هو وبياخد اللي هو الشهيق. تمام. طيب ايه اللي عمل كده؟ اللي عمل كده او هو ايه سبب اصلا السترايدر؟ سبب السترايدر اللي هو ناروينج اوف لارينكس. اللارينكس دي ضيقت، اللارينكس دي اللي هي الحنجره، هو والهواء داخل هي مضيقه، فبالتالي الصوت ده حسينا بيه. ماشي. او ابر ايروي، الابر ايروي اي حاجه فوق اللارينكس، اي حاجه فوق الفوكال كورد. تمام. تمام. طيب تعال نكمل. هل السترايدر ده عرض ام مرض؟ السترايدر ده عرض وليس مرض، يعني السترايدر ده سيمتوم. طيب هو ايه اللي يعمل السترايدر؟ حاجات كتير. اول حاجه الانفكشن. طيب وفي اسباب نون انفكشن؟ في اسباب نون انفكشن. الاسباب الانفكشن في حاجه عندنا اسمها acute laryngitis and laryngeal bronchitis. طيب تمام. دي سببها ايه؟ سببها فيروس. الفيروس ضرب اللارynx وضرب التريكيا وضرب ايه؟ وضرب اللي هو البرونكاي. هو احنا بنسميه كمان لارينجيو تريكيو برونكايتس. طيب تمام. ضرب ايه بقى الفيروس؟ الفيروس ضربهم دول كلهم او ضرب واحده منهم. ماشي. اشهر فيروس ممكن يعمل كده البارا انفلونزا فيروس. البارا انفلونزا فيروس بنسبه 75%. يقول لك في الامتحان ايه الموست كومن للاكيوت لارنجايتس اند لارنجيو برونكايتس؟ هتقول له البارا انفلونزا فيروس. ده الموست كومن، اوعى تنسى عشان دي جت قبل كده MCQ على ما اعتقد. ماشي. وايه كمان؟ الانفلونزا. طيب تمام. ايه كمان؟ ريسبيراتوري سينشيتيال فيروس. تمام. طيب تمام. اهم حاجه احنا خلينا عارفين بس البارا انفلونزا فيروس، فوقك من الباقي لان ده الموست كومن. طبعا ده فيروس يعني هيعمل لك انفلاميشن. طيب. طب ايه بقى الاعراض اللي هيجي لك بيها البيشنت؟ الاعراض اللي هيجي لك بيها البيشنت اللي هو فيفرش. ماشي، ما واخد اكنه زي دور البرد، فيفرش. طيب تمام. كورايزا. طيب تمام. سترايدر، اهم حاجه السترايدر احنا بنتكلم عنها. مايلد كف، ويجي لك بكحه بسيطه. طيب تمام. واحنا بنقول برضو ان الفيروس ما بيعملش كحه، دايما الكحه بتيجي مع البكتيريا. طيب تمام. ما عدا حاجه واحده دلوقتي اقولها لك، الهوموفيلس انفلونزا فيروس اللي بتعمل لي الاكيوت ابوجلوتس. طب يعني ايه الابوجلوتس ده؟ الابوجلوتس ده اللي هو لسان المزمار، اللي هو ده المفروض انت لما بتيجي تبلع حاجه لسان المزمار بيقفل على الممر بتاع الهواء عشان الاكل ما ينزلش فيه. طيب تمام، عشان ما ينزلش في التريكيا وينزل على اللنج ويعمل لي اسبيريشن. حلو الكلام ده. طيب الابوجلوتس ده، مش الابوجلوتس ده مش ممكن يحصل له يعني يحصل له انفلاميشن مثلا او يعني في انفكشن معين ياثر عليه؟ مين بقى؟ اسمه هوموفيلس انفلونزا طيب بي. تمام. طيب تمام. هوموفيلس انفلونزا طيب بي بكتيريا، دي بكتيريا وليس فيروس. في فرق ما بين اقول لك انفلونزا فيروس واقول لك هوموفيلس انفلونزا. الهوموفيلس انفلونزا دي بكتيريا وليس فيروس. طيب تمام. زي اي بكتيريا في العالم ده انفكشن، فالمريض يجي لك بهاي فيفر. حلو جدا. طب ايه كمان؟ يجي لك المريض كمان توكسيك فيشز. يعني ايه توكسيك فيشز؟ تلاقي المريض انكزايتي مضطرب، تلاقي المريض ريستلسنس، تلاقي وشه بيل كده شاحب، ليزرجي تعبان وهمدان. دي علامات التوكسيك فيشز كلها. المهم ان تقول لي يجيني بسيفير بروجريسيف سترايدر. بسيفير بروجريسيف سترايدر ليه؟ لان هو لسان المسمار قافل على اللارنكس ومضيق الدنيا. ليه؟ لان الانفلاميشن ده بيعمل لك ريدنس وهوتنس واديمه، فالاديمه اللي بتاثر على الابوجلوتس بتاثر لي على اللارنكس. طيب تمام. قصدي انا اسف، بتاثر لي على الفوكال كورد. طيب تمام. المريض يجي لك بمينيمال كف. ماشي. انا اقول لك المريض ما فيش كف اصلا. طيب ثروت بين، هتلاقي حلق وجعه. ليه الحلق وجعه؟ لان ما انا قلت لك اي علامات الانفكشن او الانفلاميشن، ريدنس وهوتنس وبين واديمه. طيب تمام. البيشن كمان من ان هو مش قادر يعني يبلع، بيقول لك مش بيعرف ياخد يعمل سولنج للصلايفه بتاعته، فيحصل له حاجه اسمها درولينج. يعني ايه درول؟ يريل على نفسه. مش عارف يبلع ريقه ينزله على يعني يريل على شفايفه كده. طيب تمام. ليه بقى؟ لان هو لما بيجي يبلع بيعمل ايه؟ بيعمل زي ايه؟ اريتيشن للابوجلوتس. فيعمل اريتيشن للابوجلوتس، يقول لك طب والله ما بالع. فالبيشن يبقى فاتح بقه كده وعاوز اي هواء يدخل له، ولكن مش عاوز يبلع اي حاجه عشان ما يحصلش اريتيشن لمين بقى؟ اريتيشن للابوجلوتس. طيب تمام. بيقول لك ما تحاولش تفتح مسار الاير واي بتاع البيشن ده. ليه بقى؟ لانك انت لو حاولت تفتح مسار الاير واي بيقول لك ممكن يحصل له لانج كولابس.
هنشخصه ازاي؟ المريض ده بنشخصه طبعا بنعمل له سي بي سي، بنلاقي ليوكوسايتوزيس عاليه جدا، بنلاقي السي ار بي بوزيتيف، على عكس الاكيوت لارنجايتس بتاعت الفيروس بتكون السي ار بي اصلا نيجاتيف قليله جدا، وبنلاقي الليوكوسايتوز ما بتعديش ال 15000. طيب تمام. واللارنجيوسكوب برضه بيشخصها لي. طيب في اسباب نون انفكشوس، لارنجيو سباسم، تلاقي اللارنكس اصلا فيها سباسم مقفوله. طيب ما الانفكشنز بيعمل لي سباسم، ماشي. لارنجيو ماليشيا، طيب تمام. تلاقي الفوكال كورد كده مليان زي تليفات. طيب لارنجيال اديما، تلاقي اللارنكس يعني عليها اديما كده وسد الدنيا، الدنيا مسدوده، في اديما سد الدنيا، يعني زي الاسبازم تبقى سد الدنيا. فورين بادي انهيليشن، طفل صغير بلع حاجه، الحاجه اللي بلعها دي سدت له مسار الهواء. طيب تمام. ريتروفارنجيال ابسس، في ابسس في الفارنكس فراح ضغط لي من ورا كده على اللارنكس. طيب تمام. ايه الجريدز بقى بتاعت اللي هو الاسترايدور؟ اول حاجه عندنا جريد 1، تلاقي البيشن عنده سترايدور لما يعمل مجهود، سترايدور ويز اكزيرشن. طيب جريد 2، تلاقي الاسترايدور لما البيشن بيرتاح، يعني تلاقي البيشن كده قاعد ما بيعملش اي مجهود تلاقيه دخل في سترايدور. طب ايه جريد 3؟ تلاقي البيشن عنده سترايدور وريسبيراتوري ديستريس. طبعا البيشن تعرف ازاي في ريسبيراتوري ديستريس؟ تلاقي عضلات صدره بتقفش لجوه، عضلات بطنه بتقفش لجوه، تمام. زي ما انا قلت لك ان الريتراكشن انواع كتير بقى، تلاقي قلت لك زي سوبرا ستيرنال وستيرنال وانتر كوستال وسب كوستال. طيب تمام ماشي، هو قال نوعين هنا بس، ماشي نكمل. جريد 4، تلاقي البيشن عنده سترايدور وسيانوزس مزرق، تمام. تلاقي البيشن عنده هارش انسبيراتوري ساوند ومعاه ايه ساينوز، تلاقي عنده زرقاء. طيب البيشن ده يتعالج ازاي؟ والله لو كان جريد 1 ولا جريد 2 هنعالجه في الهوم. هيجي لك في الامتحان يقول لك جريد 1 وجريد 2 بنعالجهم فين؟ تقول لهم في الهوم. بنقول للام انك تسخني ميه دافيه، او الام بتبقى عارفه، مثلا بتبقى في امهات بتبقى متعلمه وعارفه الدنيا بتمشي ازاي، فتلاقيها بتسخن ميه سخنه والبخار بتاع الميه السخنه يعني يتنفسوا الطفل. ايه كمان؟ اورال ستيرويدز. طيب تمام. تديله اورال كورتيكوستيرويد طبعا من 0.2 ل 0.5 مللي جرام بير كيلو جرام. ايه كمان؟ كلوز اوبزرفيشن، بتقعد تتابعه، الام تقعد جنبه. ايه كمان؟ الجريد 3 وجريد 4 دول بنعالجهم في المستشفى. اول حاجه البيشن بندي له اكسجين، ليه؟ لانه معروف البيشن هايبوكسيك. طب ايه كمان؟ هحطه على النيبيولايزيشن بورم ستيم، نفس الكلام هنا بنسخن ميه سخنه، لا هنا بنجهزه بقى، تمام. طيب ايه كمان؟ البارنترال ستيرويدز بنديله اي ام ستيرويدز نفس الكلام 0.2 ل 0.5 مللي جرام بير كيلو جرام. ولو كان المريض سبب الموضوع ده الاسترايدو اكيوت بوجلوتس، طبعا انا قلت لك سببها ايه، هوموفيلس انفلونزا، طيب بي بكتيريا، تروح تدي انتي بايوتكس. طيب ايه كمان؟ المريض ممكن في الاخر لو ما استجابش لدول كلهم كان ان ريسبونسفنس، هنعمل له ايه؟ هنحطه على الميكانيكال فنتيليشن، هنفنتل العيان. طيب تعال نتكلم كمان على الريسبيراتوري فيلير. الريسبيراتوري فيلير ده انه خلاص اللنج ما بقتش قادره تمشي، او الريسبيراتوري سيستم ما قدرش تعمل اللي هو الوظائف التنفس بتاعتها. طب ايه هو وظائف التنفس؟ معروفه وظائف التنفس، لو احنا بندخل اكسجين من الرئه للدم بنسميه اكسجينيشن، لو احنا بنطلع الاكسجين من الدم للرئه عشان تطلعه بره على الخارج بنسميه فنتيليشن. طيب تمام. اللي هو كربون دايوكسيد ريموفال، ماشي. طيب احنا عندنا ريسبيراتوري فيلير، فالريسبيراتوري فيلير انا عندي خلل، يا اما خلل في الاكسجينيشن يا اما عندي خلل فين؟ في الفنتيليشن. طيب لو كان الخلل في الاكسجينيشن بنسميه تايب 1 ريسبيراتوري فيلير. لو كان الخلل في الفنتيليشن مش عارف اطلع الاكسجين فبسميه ايه؟ تايب 2 ريسبيراتوري فيلير. طيب خلاص، يبقى التايب 1 ريسبيراتوري فيلير سببه ايه؟ اكسجينيشن. يعني سبب ايه؟ سببي اللنج نفسها، اللنج نفسها فيها مشاكل. طيب تمام. اول حاجه كروب، والكروب احنا عارفينه. طيب تمام. ايه كمان؟ سيفير برونكيال ازمه. السيفير برونكيال ازمه خلينا متفقين اي انفلاميشن في العالم بيعمل لي ايه؟ اي انفلاميشن في العالم بيعمل لي سكريشن. السكريشن دي انا نفترض، تعال نرسم رسمه. لو افترضنا ان دي الفيولاي، تمام كده. الالفيولاي دي مليانه هواء، ماشي. طيب لو الهواء ده طلع مفروض الالفيولاي بتصغر، تمام. لكن هنا الالفيولاي عشان مليانه سكريشن هنا بسبب الانفلاميشن اللي حاصل، الالفيولاي هتبقى كده، تمام. طيب تمام. فبالتالي ده الباثوفيسيولوجي اللي بيمر بيه المرض بتاع ايه؟ بتاع اللي هو التايب 1 ريسبيراتوري فيلير. طيب دلوقتي انا عاوز ادخل اكسجين هنا، طب ما هنا في سكريشن مخليه الالفيولاي كامشه على نفسها. طيب تمام. مخليها قافشه على نفسها، فبالتالي الاكسجين مش عارف يدخل، الاكسجين هنا مش عارف يدخل، تمام. الاكسجين مش عارف يدخل في الالفيولاي. مين يعمل كده؟ قال لك الكروب رقم 1. رقم 2 اللي هو السيفير برونكيال ازمه. ايه كمان؟ النيمونيا، تمام. ما كله ده انفكشنز. طيب ايه كمان؟ برونكيولايتس. بلورال افيوجن. البلورال افيوجن دي بقى عكسهم، البلورال افيوجن هو نفسها ان في ميه
الميه دي حوالين مين بقى؟ حوالين البلوره بتاعه الرئه، فبالتالي الرئه مش عارفه تتمدد، مش عارفه تدخل اكسجين. طيب تمام. ايه كمان؟ النيموثوركس. النيموثوركس برضه نفس موضوع البلورا الافيوجن، في ميه في البلوره اللي حوالين اللنج، فاللنج مش عارفه تتمدد عشان تاخد اكسجين. بس ده الموضوع اللي هو تايب 1 ريسبيراتوري فيليور. طب تايب 2 ريسبيراتوري فيليور. تايب 2 ريسبيراتوري فيليور هنا المشكله عندي في حاجتين، يا اما في السنتر اللي بيشغل لي العضلات بتاعه اللنج، يا اما في العضلات نفسها. طيب ايه اللي يعمل لي المشكله في السنتر بتاعه السنتر اللي بيشغل العضلات؟ كل الاسباب سي ان اس، ماشي. سي ان اس انفكشن راح ضرب الريسبيراتوري سنتر عمل له دامج. هيموريدج، النزيف نفسه راح ضغط على الريسبيراتوري سنتر عمل له دامج. طيب تمام. ايه اللي يعمل لي الريسبيراتوري ماسل باراليسيس؟ اللي هي العضلات بتاعه الريسبيريشن بتاعه التنفس. كل حاجات بتعمل لي شلل، في العضلات. اول حاجه بوليومايلايتس اللي هو ايه؟ شلل الاطفال. ايه كمان؟ حاجه اسمها المايسينيا. تمام. طيب المايسينيا جريفز. ايه كمان؟ جيان باري سندروم. حاجه اسمها فيردنج، الدبليو اي في، فيردنج هوفمان ديزيز. كل الحاجات دي بتعمل لي ايه بقى؟ كل الحاجات دي بتضرب لي العضلات بتاعه الريسبيراتوري، الريسبيريشن اللي بتعمل لي التنفس. طيب ماشي، انا قلت لك انا مش عارف ادخل الاكسجين في تايب 1، معنى كده المريض هيبقى ايه؟ هايبوكسيميا، مفيش اكسجين في دمه. تمام. طيب تمام. ايه كمان؟ التايب 2 بقى، لا احنا التايب 2 انا مش عارف اطلع ثاني اكسيد الكربون، فبالتالي في هايبو فنتيليشن. انا مش عارف اطلع ثاني اكسيد الكربون بسميها هايبو فنتيليشن، بطلع ثاني اكسيد الكربون بسرعه بسميها هايبر فنتيليشن. طيب ايه الاعراض اللي يجي لك بيها المريض بتاع التايب 1 ريسبيراتوري فيلير؟ هيجي لك جالك بايه؟ بالجريدز بتاعت الريسبيراتوري ديستريس. طب ايه هي الجريدز بتاعت الريسبيراتوري ديستريس؟ تعال نفتكرها مع بعض. اول جريد قال لك ايه؟ جريد 1 يبقى المريض عنده تكبنك بس، يعني بيتنفس بسرعه عاليه جدا، بيبقى الريسبيراتوري ريت اكتر من 60. طيب جريد 2 تلاقي المريض عنده انتركوستال ريتراكشن. ريتراكشن زي ما انا قلت لك عضلات صدره بتقفش لجوه. طيب تمام، ليه بتقفش لجوه؟ هي بتحاول تعمل نيجاتيف بريشر. يعني ايه نيجاتيف بريشر؟ بتحاول تاخد هواء من بره. طب ما الدنيا مسدوده في الالفيولاي، فهي بتحاول تسحب هواء من بره عشان الهواء ده يفتح الالفيولاي نفسها، فيحصل لك انتركوستال ريتراكشن. طب ايه كمان؟ جرانتنج. الجرانتنج ده عكس بقى الانتركوستال ريتراكشن. انا لو قلت لك الانتركوستال ريتراكشن هي بتحاول تجيب الهواء من بره، لا الجرانتنج ده بيحاول يتخلص من ايه؟ بيحاول يتخلص من السكريشنز اللي هي ايه؟ السكريشنز دي اللي في الالفيولاي، بيحاول يتخلص منها عشان يوسع الالفيولاي ويدخل هواء. دي بتحصل مع الاكسبيراتوري ساوند، يعني هو ساوند بيحصل مع الاكسبيريشن. تمام، ساوند بيحصل مع الاكسبيريشن. ليه؟ طب سببه ايه؟ سببه اللي انا عاوز اخرج السكريشن عشان اوسع من الالفيولاي عشان تستقبل اكسجين. طيب ايه كمان؟ سيانوزيس. ده جريد 4. جريد 4 تلاقي المريض سيانوزيس اللي هو مزرق. طيب اما بالنسبه لي التايب 2 ريسبيراتوري فيلو تلاقي المريض شالو الريجولار بريسنج، يعني تلاقي نفسه بطيء جدا وغير منتظم، قد يكون يدخل في الاتاك اوف ابنيا. اتاك اوف ابنيا ان التنفس يوقف تماما. طيب لو انت رحت عملت الارتيريال بلاد جاز اللي هو الاي بي جي، تلاقي المريض ده عنده اكسجين قليل. ما انا قلت لك هي سببها ايه؟ سببها ايه بقى؟ سببها ان المريض مش عارف يدخل اكسجين. طب دي بقى، لا هنا تلاقي ثاني اكسيد الكربون عالي، هنا سببها المريض مش عارف يخرج ثاني اكسيد الكربون. فهنا تبقى المشكله ايه بقى؟ ريسبيراتوري. ماشي، تبقى ريسبيراتوري اسيدوزيس. لا هنا المريض بقى يقول لك ميتابوليك اسيدوزيس، يبقى هنا ميتابوليك اسيدوزيس وهنا ايه؟ ريسبيراتوري اسيدوزيس. ده سؤال متوقع ممكن يجي في الامتحان. على فكره الجدول ده كله مهم. ماشي ماشي. طب ايه كمان؟ التريتمنت بقى. هنا اكسجين ثيرابي، هندي اكسجين، انا مش عارف ادخل اكسجين. طيب تمام. لا هنا الموضوع ميكانيكال فنتيليشن. طيب تمام. نكمل. هنا الميكانيكال فنتيليشن بيحاول يقوم بدور العضلات بتاعه الريسبيراتوري، عضلات الريسبيريشن. طيب المريض لو حبيت اعالجه، رقم واحد انا بفيتل المريض، بحطه بقى، بشوف الريسبيراتوري ريت بتاعه، بشوف الاكسجين ساتوريشن بتاعه، بشوف البلد بريشر بتاعه. طيب تمام. وبحدد هو في انهي ديجري من الريسبيراتوري ديستريس. رقم ثلاثة بشوف البريفرال برفيوجن، بشوف في دم واصل للاطراف ولا لا. طب ايه كمان؟ بشوف الكالر بتاع البيشن، هو البيشن بيل ولا سيانوزيس؟ ما هو لو سيانوزيس هيبقى في جريد 4 بتاعه الريسبيراتوري ديستريس. وبحطه على بلس اوكسيمتر اللي هو بيتعلق في الصباع عشان اشوف الاكسجين ساتوريشن بتاعه. طيب تمام. هو ايه الفرق ما بين الاكسجين ساتوريشن والفرق ما بين اللي هو البارشال بريشر اوف ذا اوكسجين؟ الفرق ما بينهم انه البارشال بريشر بتاع الاكسجين هو الاكسجين المذاب في الدم، اما الاكسجين ساتوريشن قد ايه الهيموجلوبين شايل اكسجين. قد ايه الهيموجلوبين شايل اكسجين؟ الطبيعي المفروض يبقى من 100%، ولكن احنا بنمشي الطبيعي من 95 ل 100%. طيب بالنسبه للبارشال بريشر بتاع الاكسجين ده بيبقى الطبيعي من 90 ل 100%. طيب ماشي.
والبارشل بريشر بتاع ثاني اكسيد الكربون من 35 ل 45. طيب البي اتش بتبقى من 7.35 ل 7.45. ماشي، احفظ دول مع بعض، مش دي 35 ل 45، يبقى دي 7.35 ل 7.45. والبايكارب من 22 ل 26 ملي ايكوفالنت بالليتر. طيب تمام. اللي جانا في الامتحان قبل كده النسبه بتاعه الطبيعي بتاعه اللي هو البايكارب. ماشي ماشي. طيب تعال نكمل. الاكسجين ثيرابي، انا المفروض لما اجي ادي البيشن اكسجين بديله متى اديله، وايه الطرق اللي انا بديله بيها. متى اديله لما الاقي المريض هايبوكسيك تايب 1، يعني لما الاقي المريض ريسبيراتوري فيلور تايب 1، تمام، اللي هو مفيش اكسجين داخل. الاقي المريض سيفير ريسبيراتوري ديستريس، الاقيه مثلا في جريد 4 ولا جريد 3. طيب تمام. سيركولاتري فيليور، المريض ما فيهوش دم، يعني في مشكله في القلب مش موصله دم، فبالتالي ما فيش اكسجين، فلان الاكسجين بيبقى في الدم موجود. طيب بعدين الامبيرد سنسوريوم دي بيبقى مشكله في البرين، فالريسبيراتوري سنتر ما شغالش. الريسبيراتوري سنتر المفروض بيستجيب للثاني اكسيد الكربون عشان يشغل العضلات، فبالتالي مش بيشغلها عشان تاخد اكسجين، ففي مشكله في البرين هنا، ده بيبقى اكيوت دامج في الريسبيراتوري سنتر. طيب تمام. ايه الطرق اللي احنا بندي بيها؟ اول حاجه الفيس ماسك. طيب تمام. ايه كمان؟ الهيد بوكس والنيزل برونكس اللي بتدخل عن طريق الانف دي، الفنتوري ماسك، الاندوتراكيال تيوب دي بنخليها اخر حاجه. طيب مفروض احنا بنبدا بجرعه 40%. ليه 40%؟ انا ببدا بجرعه قليله جدا اكسجين للبيشن، لاني انا لو ابتديت بجرعه عاليه جدا الزياده بتنقلب ضد المريض. بمعنى انا مفروض ايه اللي بيشغل لي الريسبيراتوري سنتر بتاعي؟ اللي بيشغل لي الريسبيراتوري سنتر بتاعي ان انا عندي ثاني اكسيد الكربون في دمي، فثاني اكسيد الكربون بيروح يحفز الريسبيراتوري سنتر يعمل له ستيميوليشن. طب انت تخيل بقى اديت للبيشنت اكسجين كتير قوي، ابتديت بجرعه عاليه جدا، فانت بالتالي نومت مين؟ نومت الريسبيراتوري سنتر اللي كان شغال بثاني اكسيد الكربون. طب ما انت لما نومته حصل ايه بقى؟ بيجي نايم على طول مش هيصحى تاني، فالريسبيراتوري سنتر يحصل له شلل تام، فبالتالي الريسبيراتور سنتر ما يشتغلش. فعشان كده احنا بنبدا بجرعه 40%. المريض ما استجابش بنديله 70%. بعد كده ما استجابش بوقف الموضوع ده كله، بخش بحاجه اسمها ايه اللي هو البوزيتيف بريشر فنتيليشن. طيب قال لك ايه الكومبليكيشن بتاعه الاكسجين ثيرابي بشكل عام؟ رقم واحد ريتينوباثي اوف بريماتيوريتي. يعني ايه الكلام ده؟ طبعا الاكسجين اللي انا بدخله عن طريق الالات اللي انا بتكلم عليها دي بيبقى فيها فري راديكالز. الفري راديكالز دي بتروح تضرب العين، ممكن الفري راديكالز اصلا تضرب اللنج وتعمل له برونكو بالمونري ديسبليزيا. طيب تمام. على فكره الكومبليكيشن دي جت قبل كده في الامتحان وقال لك كلهم من الكومبليكيشن بتاعه الاكسجين ثيرابي ما عدا، تمام، دي جت قبل كده وانا غلطت فيها في الميد تيرم. طيب تمام. بعدين البوزيتيف بريشر فنتيليشن. البوزيتيف بريشر فنتيليشن انا بعمله لو خلاص احنا ما عرفناش بقى المريض بقى ما بقاش يستجيب للحاجات دي. طيب انا عندي حاجه اسمها مانوال. المانوال دي اللي هو من الاخر الامبو باج تمام. الامبو باج اللي هو تلاقي دكتور بيعمل سي بي ار ودكتور تاني بيدوس على حاجه بايديه كده عامله زي النفاخه كده. طيب تمام. ده اللي هو ايه اسمه الامبو باج. ماشي ماشي. طيب ايه كمان؟ او باج اند ماسك، لان الامبو باج اسم الشركه باين. طيب المفروض اسم الشركه اللي هي عملته البراند. طيب الميكانيكال فنتيليشن بقى. الميكانيكال فنتيليشن اسمه ميكانيكال بوزيتيف بريشر فنتيليشن. تعال نعرف بقى الاسم ده جاي من فين. ميكانيكال حاجه يعني بالاله، يعني آلة كده انا بشتغل بيها، تمام. هي آلة بتنظم كل حاجه. بوزيتيف اللي انا بدخل هواء من بره، بسميه بوزيتيف. بريشر هو ضغط عالي، انا بحاول افتح الالفيولاي اللي مسدوده، فانا بقى بالتالي الاسم بقى اسمه ايه؟ ميكانيكال بوزيتيف بريشر فنتيليشن. طيب ايه الانواع بتاعه؟ يا اما سيباب، يا اما حاجه اسمها انترميتنت مانداتوري فنتيليشن، او كنترولد ميكانيكال فنتيليشن، ودي بتبقى هاي فريكوينسي او هاي فريكوينسي فنتيليشن. مش عاوز اكتر من كده، ومش عاوزين ندخل في تفاصيل كتيره ان هو بيدي بنسبه كام لكام وايه الكومبليكيشن بتاعته، فاحنا عاوزين نعرف دول بس.